السلام عليكم البنات. هيا نتوما غير بيضه وتفاحه وحده كتقضي الغرض. غادي تجيب لينا كيكات غزولين وستيتوين ومزيونين في هذا المول ستيتو وفرديين. كل واحد كتعطيوه الكيكه ديالو في يدو، وبالخصوص الوليدات الصغار اللي كانوا كيمشيو للمدرسه تعطيهم لهم في الصباح اولا تعطيهم لهم في ديك الوقيته ديال 12، ديروهم لهم في المحفظه ديالهم. كيجيو غزالين ولذاذين وفي نفس الوقت مفشفشين مره، والحلاوه اللي فيهم لذيذه. وبالخصوص الوليدات اللي كان ما كياكلوش التفاح غياكلوه لكم مع هكا مع كيكه كيجيو غزالين. بسم الله على بركه الله. نبداو. عندي هنايا بيضه وحده، عندي نص كاس ديال السكر، ربع كاس ديال الزيت، قبصه ديال الملحه، وغادي نخلطو كلشي مزيان مزيان هكا غير بالضراب اليدوي. نضربو عادي حتى يذوب ليا داك السكر. غنزيدو كيس ديال الفاني، واخا ما عنديش البيض بزاف درت ديك كيعطي ديك النكهه مزيونه ديال الفاني. بغيتو هذا بغيتو السائل اللي عندكم ديروه. صافي غادي نضربو الكل جيدا مزيان حتى يذوب ليا داك السكر. وعندي هنايا كاس نص كاس ديال الحليب حتى هو غادي نضيفو. بغيتو تضيفو بغيتو بلاش. صافي طربتو هكا مزيان حتى داب لي السكر داك السنيده الحبيبات كيذوبوا ليا مزيان. ها هو عندي هنايا نص كاس ديال الحليب، نص كاس البنات ديال العنبه حيت هذا كاس صغير عندي ديال اتاي. هذاك الشيء علاش كنقول لكم هذا عبروا بالكاس ديال العنبه غديروا نص كاس. هنا عندي الدقيق على حسب الخليط، تقريبا هز لي 2 كيسان ونص. خمر هاد الحلوه وحده حيت الكميه قليله، مبغيتش ندير الخميره بزاف باش ما كتجيش عاطيه داك المذاق ديالها. غير خميره وحده خماره وحده كتقضي الغرض. صافي كنطربو داك الكل جيدا مزيان وكنشوفو باقي خصو الدقيق غادي نزيدو، لحقاش غادي ندير شويه العجينه ماشي بحال الكيك عادي. تكون شويه ثقيله باش كيشبر لي التفاح في الوجه. تا الطاوه الكبيره الا بغيتو ديرو خصكم ديروا شويه العجينه تكون ثقيله، ضروري تكون العجينه ثقيله. غندير واحد المعلقه ديال الخل، صافي غادي نضربو الكلشي مزيان مزيان حتى كيتخلط ليا هكا الدقيق. صافي كنقلبها واش باقي خصها الدقيق اولا لا. صافي حطيت على جنب ودابا غادي نقطع التفاحه. مبغيتش نقطعها قبيله باش ما تاكسدليش حيت ما عنديش الحامض الليمون. كنعصروا عليها من الفوق. الا كان عندكم نتوما وجدوها على بكري وعصروا عليها الليمون، وغديروا له واحد المعلقه ديال السكر. ايوا وصافي وتخلطوها. صافي كنقطعهم هكا شرائح رقيقين. قطعت النص الاول كنقيه بعدا من الوسط بحال هكا الطريقه هذه باش ملي نقطعهم بحال هكا طرونشات ما يهبطليش القلب ديالها. صافي هنا درت لها واحد المعلقه ديال السنيده غير باش تحمر لي حتى هي من الوجه باش ما يجيش مكبس مره بحال كتعسل. صافي هي الطاوه ديال الخليط عندي. المولات درت لهم هذا الزبده ورشيتهم بشويه ديال الدقيق. ما عنديش البنات رميت هذوك المولات اللي كانوا عندي مبسطحين، هذا بقى لي غير ديال المول العجيب. مره اخرى ان شاء الله نشريهم. هما كيجيو مزيونين بصراحه، كيجيو مزيونين ومحمرين من التحت. هادو ديال المول العجيب كيكون ناقص منه داك الطريف هذاك، ولكن ماشي مشكل. صافي درت فيها تقريبا 2 المعالق. هذا القياس اللي درت، ما بغيتش نعمرهم بزاف باش ما يفيضوليش. الاخرانيه اللي قويت فيها تبارك الله جات عامره وجات فايضه. صافي كنزين هكا بالتفاح، كنحطهم من الفوق بشويه باش ما يهبطوليش مع العجينه.
مع الخليط. صافي كنديرو هكايا، كندير 3 شرائح باش التفاحة قداتني بيها ب3 شرائح، بالحق جاو هما هادوك. وهذيك البقية اللي بقات في الجناب خاوية درت لها كاوكاو ايفيلي وزينت به من الجناب. بغيتو ديروا كاوكاو، بغيتو ديروا اللوز ايفيلي، بغيتو ديروا الشوكولات اللي يعجبكم. غير انا ما بغيت نزين بها وصافي باش تجي هكايا الطاوه معمره وعاطيه المنظر شكل مزيون. صافي من بعد ما حمرتهم هكا عندي الفران شعلته، كندير البنات على فران بارد، درتها من الفوق حتى طلعت الكيك وكتشبر راسها من التحت كتحمر، عاد كنهبطها كنخليها تاخد الوجه من الفوق كتحمر لي بهذه الطريقه هذه. ها هي محمره. دابا درت لها العويد ديال الكردون باش غادي نفسها من الجناب، حيت كاينه اللي كتكون لاصقه على العجينه على هذا، وكاينه اللي كتكون دغيا بسهوله كتفك. صافي تفكوا لي هكا بسهوله، حطيتهم هكا في الطبسيل اللي غادي نقدم فيه وجاو كيحمقوا. ما نعاودلكمش والريحه ديالهم غزاله مع ديك الريحه ديال الفاني مع الريحه ديال التفاح كتجي رائعه. وبالخصوص ملي كديري لها هاد الناباج ولا ديري لها الكوفيتير ولا ديري لها شي حاجه دهنيها من الفوق بعدا باش كتعطي ديك اللمعه ديال الاحمريه من حدهم باقيين سخونين، صافي كيعطيو داك المنظر مزيون. كنتمنى من الله يعجبكم الفيديو، ولا يعجبكم ما تنساوش تخليو ليا شي كومونتير مزيون بحالكم ولايك، ولا كنتو اول مره كتدخلوا لقناتي اشتركوا فيها باش يوصلكم كل جديد ديالي. وشكرا لكم بزاف، شكرا. جاو محمرين من الجناب ومن التحت جاو كيحمقوا. انا غادي نقطع معكم وحده هي كتجي كدوب كدوب، واللذه اللي فيها الوليدات ديالكم بقاو تصيبوهم لو ما تعكزوش، بقاو تعاونوا بهم راسكم في الصباح هكايا ولا في العشيه، اولا ملي يجيو من المدرسه عاوتاني تحطوه لهم مع كاس ديال الحليب، راه رائعين وكينفعوا وكيخرجوا كميه. الا درتو هكايا 3 البيضات ولا هذا تبقاو تعمروا في الليمون وتخويوهم وعاوتاني تعاودوا كنديرها حتى انا بعض المرات ملي كندير واحد الكميه زايده كنبقى ملي نخوي الليمون عاوتاني كنزيد العجينه ما كيجرى لها حتى شي حاجه. شكرا لكم بزاف على الدخلات اللي كتدخلوا عندي، شكرا لكم بزاف، الله يكثر خيركم وتبقاو على خير. وشكرا لكم، الله يوفق الجميع يا ربي، والله يوفق وليداتكم ووليداتنا ووليدات المسلمين كاملين، الله يسهل عليكم وعلينا وعلى وليدات المسلمين كاملين يا ربي. وشكرا.